اخر اتصال هاتفي. الو مرحبا. الو. الو، مساء السعادة. شلونك يا حبيب قلبي؟ مية هلا يا حبيب قلبي. اذا انت بخير انا بخير. عيد ميلاد اليوم ابن عمي جاي اسوي له كيكة، بس تنطيني كيكة شيرين من دير عادات مال عيد ميلاد. يلا اتدلل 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 اتدلل. شوف كم مرة قلتها. صار حبيب قلبي. ايوه حبيب قلبي. مية هلا. اتدلل حبيب قلبي. هسه راح اعطيك مقادير الكيكه. ايه تقبرني اللبناني. من وين هو؟ من وين؟ ما قال من وين؟ من الضيعة.